صباح الخير، صباح الورد والتيسير. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير على خير. اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم جيتكم فيديو جديد. كيف ما كتشوفوا اليوم ذكرى مولد النبوي، وبغيت نشارك معكم ان شاء الله الرحمن الرحيم النهار ديال الذكرى من البداية، من الفطور حتى ان شاء الله الرحمن الرحيم حتى العشية. كيف ما كتشوفوا هاد الطويبله هذه بغيت نشاركها معكم. وجدت الفطور ومهم بغيت نشارك معكم هذا النهار هذا. كيف ما كتشوفوا انا وجدت الفطور هذا الصباح هذا للذكرى، عمرت واحد البريديد ديال اتاي كيف ما كتشوفوا هو يمنعنع بالسوينيه على حقها وطريقها كيف ما كتشوفوا، ورافقتها بالصابلي شوية ديال الفقاس والرزيزه كيف ما كتشوفوا ضرورية، والعسل التمر، وهذه المفضلة الناس المتتبعين ديالي هي المحمصه. المحمصه في الصباح كتجي يا سلام. معايا الله طيبة، باقا غتزيد تختار تزيد تعقاد. هذا هو الفطور ديالنا، حنا غنفطروا ان شاء الله باذن الله، نعاودوا نشوفوا شنو غنديروا من بعد الفطور. مهم كنقول لكم عواشركم مبروكه، وان شاء الله الرحمن الرحيم ندوزوا هاد الذكرى هذه بالهنا والتيسير وطول العمر وبالصحيحه وباش ما تمنيتو. وجميع الناس من طنجه للقويره، خارج المغرب وداخل المغرب، الجزائر، تونس، الناس ديال اوروبا، اسبانيا، بلجيكا، المهم الدول من يعني من الخارج المغرب وداخل المغرب كلهم كنقول لهم العواشر مبروكه، ودوزوا هاد الذكرى هذه بالهنا والتيسير وطول العمر وباش ما تمنيتو ان شاء الله باذن الله. المهم بقاو مع حياة وصال ان شاء الله باذن الله غتعجبكم. انا غنفطر وهانتوما معايا. تهود معاكم. كما كتشوفوا معايا الناس المتتبعين ديالي، من بعد ما فطرنا اليوم الذكرى ورديت مريقه هكا بالدجاج كيف ما كتشوفوا، باقي داك الشيء كيطيب. وهنايا الخبيز اللي قرصت غنخبز الخبز كيف ما كتشوفوا، ها هو عاوتاني هنايا الخبز عاوتاني عجينه، والفران ها هو كيسخن. ها انتم كيف ما كتشوفوا الناس المتتبعين ديالي، من بعد ما عجنا وخبزنا ها انتم الخبيز نشاركوه معاكم. شوفوا الخبز ما شاء الله، شوف ها انتم الخبز ها ديال الفران ديال الدار. تبارك الله. دابا حنا غنحطوا الغديوه نتغداو وها نتوما معايا. كيف ما كتشوفوا ها هي وجدات، بسم الله، ها نتوما بسم الله. تشهاو الدجاج، درت لهم الدجاج. هذا حويمضات. الدغميره شوفوا تبارك الله. هانتوما شوفوا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله الرحمن الرحيم. دابا غندير الزيتون، ندير شوية الزيتون هذا الاحمر هذا، ندير واحد شوية ونضيف شوية ديال الزيتون اخضر، شوية من هذا الزيتون. صافي هذا هو الطبق ديالنا ديال الدجاج، الغديوه ديالتنا ديال اليوم كيف ما كتشوفوا. بالصحة غداكم وعواشركم مبروكه. المهم حنا غنتغداو وها نتوما معنا. كيف ما كتشوفوا الدجاج مدغمر، الحامض مصير والزيتون والخبيز حطيتو كامل. شي نهار ديال اليوم. زيدي قدام بحال ندير. انا راه جيت لقيتهم كيجنيو اللوبيا، قلنا ما كاين باس، بغيناهم يذوقونا. الساعة قالت لي قلعي راسك، ها انت كنقلع الراس، قالوا لي قلعي راسك. والله مالكم كذبت. دابا هاد شوية اللي غنقلع هو حقها. ها انتم شوفوا، ها انتم شوفوا السطل، ها تبارك الله ما شاء الله. وانا قالوا لي قلعي راسك. اللي بغى يذوق يقلع الراس. زيدي هنا، زيدي تشوفي، زيدي. ها انتم شوفي الويبيا المزوينات طرية. ها انت اللويبيا، شوف تبارك الله ما شاء الله. حنا مالنا نقلعوا راسنا، ما كاين باس. اول مرة كنجني في حياتي، اول مرة هما يمسخوني. انا جيت ندور. شوفي اللويبيا على مزوينات، شوفي طرية طرية. ها اش قلتي يا خديجة؟ قلت وين اختي مسكينه طلع على السكينة شاد ضعيفة زيد تجني. قالوا لها بغيتي تذوقي قلعي. يا يشتي ونيت غزة فيا نيت. سرك. والقلب الزين هو هذا. مزيان بصح. واش بغيت؟ يقولوا لك مشيت احسن حاجة. دست للدار، ضربت القريعه ديال الرايب. فرز القريعه ديالاش؟ بردت بيها والله الا عبرت. ولا قطعتيها راه لهنايا على الاميرة. اميره شدي لها شي ما تحط لي هنا. اميره سميرة. لاله اميره خوينا هاكاك. راح قول يا خالتي دير شكلي. قولي الصليه كاع. زيدي هنا زيدي. حياة شدي لي اهلا. شوف شدي لينا ياك هي هذيك حياة خص هي هذيك. يلا عاونوني عاونوني الدريات عاونوني. نزيد نشد لك مازال ولا بارك؟ عاد شدي نكمل. 10 minutes is a lot. Gonna be away. انتم كيف ما كتشوفوا معايا الناس المتتبعين ديالي، من بعد ما دخلت للدار كيف ما كتشوفوا هذه هي اللوبيا اللي جنيت في الباديه. كيف ما كتشوفوا معايا تبارك الله ما شاء الله، الله يكثر خيرهم ويقوي من مثالهم. هذيك هي الباديات العروبية ديالنا ديال جدود جدودي. وهذه السلاويه طاحت لي مسكينه تقردات، ايوا ما كاين باس. هذه هي السلاوي وهذه اللوبيا و l'avocat. كيف ما كتشوفوا شوفوا اللوبيا تبارك الله ما شاء الله على اللويبيا. دابا هي انا من بعد ما قلت لكم جيت للدار، دابا انا غندير هاد اللوبيا هادي نديرها في بلاستيكه باش نخشيها للثلاجه باش ما تخسرش، ما نخليهاش هكايا على برا. شتي الحداقه، شتي الحداقه ديال البادية، هي صراحة ساهله في الجنيان الصراحة، ويمكنني سهلة لقيتها تكون مثلا تكون شوية الحال بارد. المهم ساكن راه كيبداو الجنيان من الصباح، حسن عوانهم الصراحة، حسن عوانهم الصراحة. وتحياتي للناس البادية فين ما كانت، الله يعاونهم ساكن. ها انتم شوفوا تبارك الله ما شاء الله على هاد اللوبيا هادي كتشهي الصراحة. وكان مازال ليا الوقت كون شاركت معكم شي طاجين منها. ويلي انتم الناس المتتبعين ديالي. من اين بلاصة خديتو هاد اللوبيا؟ من دوارنا اختي، من الدوار ديالنا ديال جدود جدودي تما. كيفاش كيبقاو؟ واش صورتي كيفاش كيقطعوها؟ صورت كيفاش كتجنى الشجيره، تكون رقيقه بحال الورده. هي فراسك انا ما عمرني شفت الشجرة ديال الشجرة، ايوا بحال الورده، بحال الورده voilà، بحال النويويره. صافي كتجني. راني شاركت معاهم الفيديو. مزيان اختي. اختي ها انتم شوف تبارك الله، ها انتم تبارك الله ما شاء الله. دابا حتى الغدا تتنقيها. دابا لقيتها معطلين حتى الغدا ان شاء الله، وندير شي اكله منها. ما عرفتش شي طاجين هكا باللوبيا والسلاوي ولا اللي كان بغيتي. باقا ما حنا ما عرفناش نهار اللي ندير. المهم غندير ندير ان شاء الله، غنشارك معاهم شي طريقه منها وهي كتجي زوينة. هذه هي اللوبيا، ها هي اللي تقدروا تسلقوها ديروها مع شلاضه اللي بغيتو، تقدروا تشرملوها ديروها شرموله. صافي. هاد السلاويات هادو هما غنديرو في بلاستيك ونديرو في المجمد. كنقول لكم الناس المتتبعين ديالي، كتقول لكم حياة وصال، تابوناو معايا في la chaîne ديالي وفعلوا الجرس، وما تنساوش الناس المتتبعين like و bye bye عليكم حتى الفيديو جديد ان شاء الله، ونعاودوا نتلاقاو.